صرات لك واحد الحكاية في ناس سطح كما كنت تلعب هذاك الزوفري. خطوني الدولة. عاود l'action، راهي تجوز درك هاد l'action هادي. اه. تجوز هاد l'action. يا بلال، جو شوف معانا، شايف كاميرا ورا كاميرا، يو يا واسمك zoom علينا، شغلك شايف، شوفوا فين. لو لو لو. الحكاية اللي صارت لك في Alger Centre في تاع الزوفري. هذا le personnage aussi جبتو من la société، من les gens اللي نشوفهم. كي je me rappelle كان ذاك الوقت مشى le personnage هذا، خلاص رمضان، سمانه après رحت Alger Centre، stationnit، جا لي واحد parking، قال لي حبيبنا pause، دار pause هكذا، ما فهمتش علاه، وسنان طايحين، راك شايف. قال لي حقا ربي، موشم هكذا، حقا ربي ما نخلص عليك، ويدير هكذا بيدي ويروح ويجي، فهمت؟ قلت له علاش ما تخلصش عليا؟ parce que عجبتني انت les hommes كي هضرت على العرايه هذوك، parce que انا كراههم، راك شايف العرايه كلام. هو خطير. في قلبي انت انتم اللي نهضر عليك.